السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. في هذا الفيديو هذا اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش أننا نشريو من علي اكسبريس، شنو هما الحوايج اللي خصنا نردو لهم البال في علي اكسبريس. أول حاجة وأهم حاجة خصها تكون عندنا في علي اكسبريس وهي واحد le compte bancaire اللي غادي نبقاو نشريو منه هاد الحويجات هادو. هاد le compte bancaire هذا خاص يكون عندي في واحد البنكة اللي حاليا البنكة اللي معروفة بالشراء من علي اكسبريس، وهي البنكة ديال CIH اللي هي هادي. كتمشي كتحل معاهم compte فابور، كتحل معاهم compte وكيعطيوك la carte. هذيك la carte كتقول لهم اكتيفيو ليا dotation ديال e-commerce، كياكتيفيوها ليك تما sur place، وكتبقى تخلص واحد 50 درهم للعام. حتى لهنا متفقين. كنمشي للموقع ديال علي اكسبريس، كندير connexion، créer un compte، كنتسجل بالايميل ديالي اولا بالفيسبوك. من الاحسن تسجلو بالايميل كيف ما كتشوفوا هنايا. ال profil كنحاول نكتب المعلومات اللي عندي في البطاقة الوطنية و l'adresse ديال livraison اللي هي هذه. كنحاول حتى نكتب داك المعلومات اللي عندي في البطاقة الوطنية وهي اللي كنكتبهم في l'adresse ديال livraison. من مورا ما كندخل المعلومات ديالي كاملين كنجي للبلاصة اللي غادي نشري فيها اللي هي هذه. غنهضروا هنايا على ثلاثة ديال الحويجات. غنهضروا على واحد العرض اللي سميتو العرض ديال Choice، باش تفرقوا بيناتهم كاين ثلاثة ديال الأجزاء. كاين العرض ديال Choice، وكاين الحوايج اللي فيهم livraison gratuite وما مكتوبش فيهم Choice، وكاين الحوايج اللي مكتوب فيهم لا livraison gratuite لا Choice. اولا اللي هو Choice، هاد Choice هذا العرض معروف فيه livraison gratuite، يعني ما غاديش تخلص حتى شي حاجة، اي حاجة غتشريها من هنايا ما غاديش تخلص عليها حتى شي حاجة. كلشي هنا مكتوب فيه livraison gratuite. كيوصلك مع واحد الشركة سميتها سبيداف. هاد الشركة ديال سبيداف هي اللي كتوصل، هي اللي دايرة شراكة مع Choice هذا باش كيوصلوا لك نتايا ال colis فابور. غتقول لي اش من رباح عندهم؟ هما واحد الشركة اللي كانت غادية دير faillite، وباش تنقذ راسها حاولت دير شراكة مع علي اكسبريس بان هي اللي غتكلف بهاد la livraison، وغتاخد واحد النسبة قليله من بينها وبين السيد اللي كيبيع، ماشي السيد اللي كيشري. يعني انت كتعرف انه ال colis توصلك للدار وصافي، هذا هو المهم. مثلا انا بغيت نشري من هاد العرض هذا، راه تندخل مثلا غنشوفو هاد الساعة هادي، كندخل لهنايا هاد الساعة هادي. انا اول حاجة كنديرها ملي كندخل نشري شي حاجة، كندخل نشوف بحال هكا، كنهبط كنشوف هاد الصور هادو اللي كاينين هنايا، كنشوف هاد الناس اللي وصلاتهم هاد ال colis هادي كيفاش وصلاتهم، واش مزيانه واش ما مزياناش. كنقرا هاد les commentaires اللي مكتوبين هنايا لتحت. كيف ما كتشوفوا هاد السيد وصلاتو المكانة على هاد الشكل هذا، شوفوا الحجم ديالها. كنشوفوا هاد السيد commanda 4 وصلوه هما هادو، يعني المهم مزيانه. شوف الثمن ديالها 57 درهم. كنجي لهنايا livraison، livraison بطبيعة الحال نلقاه livraison gratuite suivi disponible، يعني يمكن ليا نتبع هاد ال colis هادي فين وصلات. كنتبعها بواحد الرقم كيعطيوه ليا من واحد التطبيق، كنبقى متبع ال colis ديالي فين ما مشات كنبقى متبعها. غادي نشوفوا هاد التطبيق هذا حتى هو، نشوفوا منتوج اخر هنايا عاوتاني باش ندوزو للاجزاء الثانية الاخرين. مثلا نشوفو شي منتوج واحد اخر هنايا. نشوفو مثلا هاد les kits sans fil اللي هما هادو. كيف ما قلت لكم كنشوفوا الصور ديال الناس اللي وصلاتهم. اللي هما هادو، يعني باينين مزيانين ما بيهمش. الثمن ديالهم 13 درهم، livraison gratuite، يعني غادي يوصلوني فابور حتى لباب الدار. هذا العرض الاولاني ديال Choice livraison gratuite. دائما ديروا في بالكم بلي Choice livraison gratuite. نمشيو نشوفوا عرض اخر. مثلا عندنا هاد الساعة هادي اللي مكتوبة فيها غير livraison gratuite، ولكن ماشي Choice. كيف ما كتشوفوا هنايا هاد الساعة هادي ديما كندخلو لهنا كنهبطو للصور اللي لتحت، شوف الناس اللي وصلاتهم اللي هي هادي. هادي كيف ما قلنا فيها livraison gratuite، ولكن تندخل هنا تنشوف livraison كنلقى جوج حوايج مكتوبين ليا هنايا. راه تقدر تلقى فيها livraison gratuite مكوشيين هاد البلاصة هادي. كندخل باش كنشوف كنلقى الفوق مكتوبة livraison gratuite وغتوصلني نهار 13 ديسمبر و suivi disponible. وفي الثانية كاين غادي نخلص على 752 درهم وغتوصلني نهار 26 نوفمبر في واحد الشركة اللي سميتها DHL. هاد livraison gratuite اللي مكتوبة الفوق هنايا via AliExpress standard، راه نقدر نخلص واحد 30 درهم في الديوانة. خصني يعني الا ما كانش العرض ديال Choice كنحاول نمشي كيف ما قلنا. هذه هي المكان اللي شفنا المكتوب فيها livraison gratuite، كنحاول نمشي عند البائع اللي كيبيع هاد المكانة هادي وكنسولو تنقول ليه واش كتسيبورتي اخويا الديوانة، يعني واش الديوانة على حسابك، واش هذيك livraison gratuite اللي مكتوبة واش 100% غتوصلني gratuite ولا غادي نخلص عليها شي حاجة. الا قال لك yes اذا راه ما تخلص حتى شي حاجة، الا قال لك لا عارف بلي غادي تخلص واحد 30 درهم تقريبا اللي غادي تخلصها على ديك ال colis فاش غتوصلك. يعيطوا لك l'agence ديال البوسطه وغيقول لك بلي راه عندك واحد ال colis النمرة ديالها كذا كذا كذا، راه خاصك تخلص واحد 30 درهم. دائما يعني ملي كنلقى livraison gratuite مكتوباش فيها Choice نحاول دائما نسول البائع واش كيسيبورتي DDP. انت كتب له غير DDP هو راه غادي يفهمها. العرض الاخير اللي قلت لكم هو اللي ما كتكون مكتوبة فيه حتى شي حاجة. مثلا هاد ال kit هذا، كيف ما قلنا هذا هو ال kit. الصور ما كاينينش. كنمشي ل livraison كنلقى بلي مكتوبة فيه 29 درهم اللي غادي نخلص عليه، يعني درهم ما فيه لا livraison gratuite لا Choice. من مورا ما كنختار داكشي اللي بغيت نشريه و تنكونفيرميه، انا دائما كنبغي نشري كناخذ من هاد Choice هادو باش كنبقى مهني. من مورا ما كنشري هذيك la commande كطلع ليا على هاد الشكل هذا بحال هكا. تقريبا كطلع ليا بحال هكا. كنلقى هنايا واحد ال numéro de commande اولا كنلقى مكتوبة ال numéro de suivi. هذاك ال numéro de commande ولا ال numéro de suivi كدير ليه copier وغادي نكوليوه في واحد l'application واحدة اخرى اللي هي هادي. كيف ما كتشوفوا كنمشي لل Play Store، كندير هاد التطبيق هذا اللي سميتو 17 Track اللي هو هذا، كنحاول ندخل ليه. تندير هنايا هاد ال plus هادي وكندير coller داك ال numéro de suivi اللي عندي، كنعاود نكتبو هنايا وكندير recherche. ملي تندير recherche كيطلع ليا بحال هكا. على سبيل المثال هذه اخر حاجة كنت شريتها، كيطلع لك انت غير غتدخلو في ديك اليومين الاولى غيطلع لك هاد الاولاني، غطلع لك processing order has been inbounded، يعني راه l'order ديالك راه مشى عند السيد، راه غادي يشد ديك la commande ديالك، غادي emballer ها وغادي يصيفطها لك. وكتبقى متبع في le 10 شنو وقع، نهار 11 وصل للمطار، نهار 12 الطيارة طارت، نهار 15 الطيارة وصلات. كتبقى متبع متبع حتى كتوصل للمدينة ديالك. مثلا هنا وصلت للديوان ديال كازا، من كازا كان خصهم يصيفطوها للرباط، صيفطوها ل Rabat، من Rabat وصلت لعند ال livreur اللي هو هذا. تيكتبوا لك السمية والكنية ديال ال livreur، وتيكتبوا لك النمرة ديال الهاتف ديال ال livreur اللي غادي يعيط لك باش يعطيك ال colis ديالك. كتصل انت بال livreur، الا كان قريب ليك راه كتمشي كتلاقى معاه باش كتاخد ال colis، الا كان بعيد راه كتسنى حتى كيوصلها لك. هادشي اللي كاين الخوت في هادشي، بكل هادشي كامل اللي كيخص AliExpress. اللي ما فهمش شي حاجة يخليها ليا في commentaire، غادي نشرحها ليه. اللي بغى يعاود الفيديو يعاود يتفرج فيه ويصيفطو لصحابو باش حتى هما يستافدوا. كنتمنى منكم تشتركوا في القناة الخوت وتفعلوا زر الجرس وتخليوني des commentaires زوينين باش القادم ان شاء الله يكون احسن. تهلاو الخوت ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.